വർഷ അവസാനത്തിൽ ചൊല്ലേണ്ട ആ ദ്വായ നടത്തിയാലുള്ള ഗുണമുണ്ട് ഒരു വർഷത്തിന്റെ തുടക്കത്തിൽ ചൊല്ലേണ്ട ദ്വാ ആ രണ്ട് ദ്വായയും അശുഭാവലുന ചൊല്ലിയിട്ട് നമുക്ക് റബ്ബിനോട് ദ്വായ ചെയ്യണം ഞാൻ ചൊല്ലിത്തരുമ്പോൾ നിങ്ങൾ എല്ലാവരും ഏറ്റു ചൊല്ലിയാൽ മതി ബദിരി സഹായം ഞങ്ങൾക്ക് തരണേ തരണേല്ലോ ഞങ്ങളുടെ വീടുകളിൽ ഞങ്ങളുടെ കുടുംബങ്ങളിൽ മക്കളിൽ ഭാര്യ ഭർത്താക്കന്മാരിൽ കച്ചവടങ്ങളിൽ ബിസിനസ്സുകളിൽ ഏർപ്പാടുകളിൽ എല്ലാത്തിലും പതിരിങ്ങളുടെ കാവല് ഞങ്ങൾക്ക് നീ നൽകണേ നൽകണേയല്ല بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى. وصلى الله تعالى. على سيدنا محمد. على سيدنا محمد. وعلى آله. وعلى آله. وعلى آله وصحبه. وصحبه. وسلم. وسلم. اللهم. اللهم. ما عملت. ما عملت. من عملي. من عملي. في السنة في السنة الماضية، في السنة الماضية، مما مما نهيتني نهيتني عنه عنه، فلم فلم, فلم أطب أطب منه منه، ولم ولم ترّله ترّله، ونسيته ونسيته، ولم تنسه ولم تنسه، وهملت. وحملت أني أني مع قدرتك مع قدرتك على عقوبتي على عقوبتي ودعوتني ودعوتني إلى التوبة إلى التوبة بعد بعد جراءتي جراءتي بعد جراءتي بعد جراءتي عليك عليك اللهم اللهم إني إني أستغفرك أستغفرك منه منه فاغفر لي فاغفر لي اللهم اللهم وما عملت وما عملت من عمل من عمل ترضاه ترضاه ووعدتني ووعدتني عليه عليه الثواب الثواب الغفران والغفران وتقبله وتقبله مني مني ولا تقطع ولا تقطع رجائي رجائي منك منك يا كريم يا كريم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وصلى الله تعالى وصلى الله تعالى على سيدنا محمد على سيدنا محمد وعلى ാണ് അടുത്ത ഒരു പ്രാവശ്യം കൂടി ഇനി രണ്ടു പ്രാവശ്യം കൂടി ചെല്ലുത്തരുകയാണ് اللهم ما عملت اللهم ما عملت من عمل من عمل في السنة الماضية في السنة الماضية مما نهيتني عنه مما نهيتني عنه فلم أتب منه فلم أتب منه ولم الله ولم ترض ونسيته ونسيته ولم تنسه ولم تنسه وعملت عني وعملت أني مع قدرتك مع قدرتك على عقوبتي على عقوبتي ودعوتني ودعوتني إلى التوبة إلى التوبة بعد جراءتي بعد جراءتي عليك عليك اللهم اللهم إني إني أستغفرك. أستغفرك منه منه فاغفر لي فاغفر لي. اللهم اللهم وما عملت وما عملت من عملي من عملي ترضاه ترضاه ووعدتني ووعدتني عليه الثواب عليه الثواب والغفران والغفران وتقبله مني فتقبله مني ولا تقطع رجائي ولا تقطع رجائي منك منك يا كريم يا كريم يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين وصلى الله تعالى وصلى الله تعالى على سيدنا محمد على سيدنا محمد وعلى اله وعلى اله وصحبه وصحبه وسلم وسلم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى. وصلى الله تعالى. على سيدنا محمد. على سيدنا محمد. وعلى اله وعلى اله وسلم وصحبه وسلم. وصحبه وسلم. اللهم ما عملت. اللهم ما عملت. من عمل من عمل. في السنة الماضية. في السنة الماضية. مما نهيتني. مما نهيتني. مما نهيتني أنه عنه عنه فلم منه فلم تب منه ولم تر الله ولم تر الله ونسيته ونسيته تنسه ولم تنسه وحملت وعلمت وعلمت وحلمت عني وحلمت عني مع قدرتك مع قدرتك على عقوبتي على عقوبتي ودعوتني ودعوتني إلى التوبة إلى التوبة بعد جَرَاتِي بعد جراءتي عليك عليك اللهم اللهم إني إني أستغفرك أستغفرك منه منه فاغفر لي فاغفر لي اللهم اللهم وما عملت ما عملت من عمل من عمل ترضاه ترضاه وعدتني عليه وعدتني عليه الثواب الثواب والغفران والغفران فتقبله مني فتقبله مني ولا تقطع رجائي ولا تقطع رجائي منك منك يا كريم يا كريم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين صلى الله تعالى وصلى الله تعالى على سيدنا محمد على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم ورشت إلى آدية تراب الشلين الذي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد صلاه صلاة تملأ تملأ الله نورا الله وتكون لنا وتكون لنا وللمؤمنين وللمؤمنين فرجا خرجا فرجا فرجا وفرحا وفرحا وسرورا وسرورا وعلى آله وعلى آله وصحبه وصحبه وسلم وسلم, وسلم تسليماً, تسليما تسليما كثيرا كثيرا اللهم اللهم أنت الأبدي أنت الأبدي القديم الأول القديم الأول وعلى فضلك وعلى فضلك فضلك العظيم العظيم وكريم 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 جودك جودك العميم العميم المعول المعول وهذا وهذا عام جديد عام جديد قد أقبل قد أقبل أسألك أسألك العصمة والعصمه فيه من الشيطان من الشيطان وأوليائي وأوليائي والعونا والعونا على هذه على هذه النفس الأمارة النفس الأمارة بالسوء بالسوء والاشتغال والاشتغال بما يقربني بما يقربني إليك زلفى إليك زلفى يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله تعالى وصلى الله تعالى على سيدنا محمد على سيدنا محمد وعلى آله وعلى آله وصحبه وسلم وصحبه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو العي القيوم لا تأذي خذوه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم رب إن لك نتيا كرنغلا സ്വീകരിക്കണേ റഹ്മാനെ കബൂൽ ചെയ്യണേ അല്ല ഇജാബത്ത് നൽകണേ റഹ്മാനെ ഞങ്ങളെ മജുലിസ് നീ പൊരുത്തപ്പെടണേ അല്ല ആഹ്റത്തിലേക്ക് ഉപകാരപ്പെടുന്ന അമലാക്കണേ റബ്ബെ അള്ളാവേ ഞങ്ങളെ മജുലിസ് എല്ലാ അർത്ഥത്തിലും റബ്ബാകുന്ന നീ സ്വീകരിക്കണേ അല്ലാ പരിശുദ്ധമായ കബയുടെ പുനർനിർമ്മാണം നടന്ന സമയത്തും ഖലിള്ള് ഇബ്രാഹിം നബി അലി ഇസ്സലാം നിന്നോട് ചോദിച്ചുകൊണ്ട് ഞങ്ങളോട് പഠിപ്പിച്ചത് അതേ എന്ത് അമല് ചെയ്താലും അത് സ്വീകരിക്കാൻ വേണ്ടി പ്രത്യേകമായി ചെയ്യണമെന്നാണല്ലോ അള്ളാഹുവേ ഞങ്ങളെല്ലാ അമലുകളും നീ സ്വീകരിക്കണേയല്ല